سلام زخبركم سمعتن تخاتلتن ده إرتران أبزز اللهم سلام سنتنا تمننا لومي مسحو كبرم دافلا زبي إرتران نمجمر تاجزي أبتاريخو دمت بمهاب العلاونتون زراجة الله مبل سلاسان كتن عمت ترجمان رزنتان كمون زبي إرتران معسن بخمينيو دمتون دلايون بهجون زجلت كم عينة عدلات كبخمي زهنت نزبلك نزال بنا كتكاتولنا نعدم زغبر كحو كبرم عندما لها إرتراه بيركا بمساكا بسمين بسم سماعتني مسكنك هاي أغني اللي زغني أزي لعلي عسر شمون تعمز عدميهم نتقوم ذهبوا لقواني مو لتفتس أمي بخما يتذكروا دمتقها مهاب مالت نحال هزبي انتاي مالتي سامي يعني اللي نزع دمزي بمهابكا ريفرندم ببزح ملكوع يذكر اندي زلو نوس خلو نجر انتايو كخون كنبل كلنا تا حتوخا زمصا خيازا دمص حزب تبليا السود ريفرندوم سي دمص حزب مسمعي نيرو تتمكرنا مالتي ابوليتيكاوي مغلصي كاتو خلخو السيو اقداسنتو نمجمريا غزي حزب ኤርትራ دمص حزبو تسمعو يخاتبل اب ريفرندوم حجي قدمي 93 كنملس انت دلينا ابربعتاتينا نملس نسو دما مس كل شطاراتاتو بدحر مغارجا زغبر زنبره صواتا كلنا نفلطو دمص حزب تسمعو دو كتبلاي تخلني انت الكاس مولو ملسا يتركبني خات غزيون نكمو زبلا يكوننا مولو عالم زنبره من يوم أبتي دمس زهاونا موداتا نتوم لوخناي حبورات منجستات انتيلناون عبيت عدي نتي عدوم وكيلوم استزاربوش ما قلتات عدي قالي كمتي نفلتو سلازي 93 زمناوي جزي بزمناوي جزي دمس حزبي استسمعلو يكتب لي زلكا قال مدمدم تايلن إذا أمر زي حجي كاب ريفرندوم كيف لنا قد أس نريفرندوم كم حدا فتسامي استدمدم فتسامي وسيدنا نزي أينا كنا دمق زلنا دمس حزب مسمعت بل بحق إذا قرمي مخنياتو نمجمر يا جزي بأهز تقريسو دمس حزبي إرترا دليت حزب إرترا مالتيو بأهز تقريسو أب جوجل أتيخا نتي وتسيتناي ريفرندوم كتريو خلخا بتتريو ب 1,100,000 أبيلو حزبي كم زاد متى بدقيق يقلص بمئتاوي تقلص ببزوبو يقلص ذكري كلخا حجي دليت حزبي انتاي نيرو نزبل حتو كم ردو ايتوستوني خا دليت حزبس ابوبوتو تحتيتو ازنيرو يزبلك ابزنا يلو مزلنايو زمن تراي زي كونس ندحري تمليسكا دحرنا صنت كاب ريفرندوم ننجو زلو كن 30 قلن عمت دمص حزبي تحتيتو ايفلطين دليت حزبي حجي ابزيا كلنا كنبلا ندلي إذا سرعت زيو كليونا نتي دليت حزبي كيف اللت زبلي متص حق نتا لو حقيو البوليتيكانا جن بتقاومون كايدو يكون بدغف نزي سرعت نقاومو بوليتيكا إرترا جن دمص حزبي كسمع لو زبل مدب لومي يلن السيوتي تزاربنا زلو مالتيو يلن انتاي مالتيو حزب إرترا لو تدلي خون نحنا دقفت لو تدما كباي جميركا كل شيء ازيو لعل حزب كفالنا حزب إرترا لو تدللو اذا حدا مدايو نحنا قدمنا صنتون انتوسيدكا زبز حزبي زي كونس دارغا مولو حزبي ناصنت يدل كم زنبره نفلطينا بفلاي ابتن موداتا ناي درغ عمتات سلازي
بناتنا قمقام لكع لنا حجون بناتنا قمقام لكع لنا لو تندليل تا لو تقن تاي مالتيا تيلكا حدش سرعة متكال مالتيو حدش كابزي حجي زحاشة أما راتي متكال مالتيو أبو خدمت حزبي تايبل أبو حساسيو ترايزي كونس أي تقمت أن كمان ديمقراسياويت إرترا نبن نخون راهوان بالتقنان زملقو سب بسلام زنبرو لوك تبل تخون إذن دليت حزبي إلكا تقلصو بحفشات رأيو فيجني رأيو دليت حزبي أب دحري إساس إلكا أنت تزاريب كاقن تا معالتس كتنكفات دليخا تا موداق زسرعات نصبح حيتاس دليت حزبي انتاي كخوني زدليو زلو لوم مالتي لومس ندحري لوطي أبصباح لوطي كنبلا حيش أبصباح لوطس انتاي كجبر يزدلي دمس حزبي كنبل كلنا جن يلا حفشاوي لوطي دللو تصبق بدحري وخي نازي يوم بعر ريفرندوم كنذكر كلنا نازي دليت حزبي بدقيق بأحاز بصحف كنفلطو علنا بسبل ملأختي نابو قصو كوس لنا يقبع بحلاي اوكي حراي هو حجي خمس تبلو صنحكا دمصي حزبي اب ريفرندم بقولوت تفليطو مالتي 99 ميتاويت اول نصنت ادميطوت حزبي تبل زيا تقدمي تمكريا تخليت خان 4 زبلكني مالت وكلتينا يحبرت يودو حورات هاجرات مصيوم سن عبيت عدن شماغلتات انطرح ززراربلو ايواني مثلا شعو انت اخم دلي زبل حزب مولو ايتحتن حجي جن حزبي نخيدمز زينا ندلي قواماوي سرعتنا ندلي قصل بزنبرنا له مراحينا خننا بر ندلي نخيبل سرعت او تعدي كلي والله عيف قدن ابغلغل وان ناي ممحدارات اخيباتات دمص مهاب مرጫይ ካይዳሉ በብዞብኡ ገለብሊ ግን ንብሙልኡ ስርዓት ዝሐቆፍ አይኮነን እዚ ኣብ ግዳም ዘሎ ተቃውሞ ኻኒ ካባኻ ጀሚሩ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣኼባታት እናኸደ ድምፁ የስምዕ ተቃውሞኡ ይገልጽ እዚ ኸኣ ከም ድምፂ ህዝቢ ቁፅራ ይከኣል እንዲዩ ወይ ድምፅኻ ከም ንጋር ቁፅራ ይከኣል እንዲዩ ከመይ ጌርና ኢና ድምፅኻ ናይ መሃብ ነገር ክንለማመዶን ከንዕብዮን ከነስፍሖን ንኽእል هو زي ملقتي حجي كابتي لمود كل شيء نمغسواس حزبي نغبرو مبعتاوي زربا كابو قرب كبزبلن عمق زبلن كنغبرو مدلخو مالت ابزناتي ادمن تمكرون زلنا سبات بفلاي كقنعو دلي ازوم قدمنا صنت ابزنبره وان مالتي زمانه سورا زمن قدلي البوليتيكا إرترا بنطف تساتفنا ترى زي كونس أبتي قداي أبتي هيوت تزنبرنا بهيوت زركبنا تقادلتنا زي تقادلتنا وحفاش ودواتنا كم أون زي تودبو أبوشتنا وصاين زنبرو كله حزبي أبزا قداي زيا حنت درجة عمق أبيلو دما كزارة ولا يقبع نفسنا كن الشيء بلنا نحجي كلنا نسمع مع الله الاستطراين دا الحلنا خنكيد اتي دمتنا يسمع زبل كم تشرحو هو نسمع لنا لوتي ندل لنا نبلا لنا البوليتيكا ناقن اتزقودل زلو أم محدار هاجريو من محدار هاجر كابانا حليفو كابتوم زيغاتات حليفو نامن كوهابيو ازوم دحروت ولدولو نحنا زقدمنا لنا كلنا ابتنتانينا نزكن اتولنا يبحلاي سلازي ازوم ناتنا ولدو زنبرنا ابتنتانا ناتنا حزبي كابانا بزح يصبه تمكرو لوم ابقدلي بزح ريوم يوم مقدم روحو اريونا ايتحمقو قلبلونا يوم نحنا دفيرنا زي بلنا يوديو ولا فلتات زي ترنا له مداي حجي منقست كما يما حدر زبلي
ምምሕዳር ሃገርሲ ከመይ ክኸውን ኣለዎ ኣብ ዝብል ውጥን ካብዝና ህና ጽቢት ዝተገብረሉ ወለዶ ኣይተረኽበን ኣብቲ እዋኑ ማለት ኣብቲ ድሕረ ናጽነት ኣብ ዝሓለፈ ምሳኻ ዝገበርኮ ኢንተርቪውን ገሊጸ ነይረ ኣይተዳለናን ዝበልኮ እሱ እዩ ንናጽነት ንምምሕዳር ኣይተዳለናን ስለዚ እንታይ እዩ ዝተረፈ ከይበልካ ነቲ ሓፈሻዊ ኩልና ንሰማምዓሉ ነጥቢ ጥራይ ህዝቢ ድሌቱ ገይሩ ወይ ከዓ ድምፁ የስማዓሉ ንለውጢ ጥራይ እዚ ኣይኣክልን እንታይ ክንብል ኣለና ክነዳቅቆ ኣለና ማለት እዩ ምምሕዳር ሃገር ኢልና ንጀምር ምምሕዳር ሃገር እዩ ትጸገምና ሕጂ ኣብ ኤርትራ እቲ ስርዓት ምኽልኡ ዘይምኽልኡ ከም ርዱእ ወሲድና ኣለና እሱ ደኣ ኣርዲኡና እንዲዩ ቀደም ሕጂ ንሕና ለውጢ ኣምፂእና ስክነመሓድር ኢና ነቲ ሃገር ንብል እንተኮይና ህዝቢ ድሌቱ እንታይ እዩ ኣብቲ ናይ ምምሕዳር ጉዳይ ግን ኣይንውከሶን ኣለና ስለዚ ከኣምነና እውን ኣይክእልን እዩ ብፍላይ ንተቃወምቲ ንሕና ለውጢ ንደልየሉ ዘለና ምክንያት እዚ ስርዓት እዚ ዝፀየቆ ጉዳይ ኣሎ ኣብ ምምሕዳር ጉዳይ ሃገር ምርጋፅ ሕጊ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ቁጠባ ኣብ ኩሉ ሕራይ ስኻትኩም ከንታይ ክትገብሩ ኢኹም እዩ ዝብል ማለት እዩ ህዝቢ ነዛ ይስማዕናን ኣለና ምክንያቱ እንተነስምዕ ነርና ማዕረምታ ድማ ናይ ህዝቢ ክንረክብ ኣለና ምረኸብና ማለት እዩ ዝበዝሐ ህዝብና ድልየቱ እንታይ እዩ ኣብ ዝተፈላለዩ ሕቶታት ኣከራኻሪ ሕቶታት ኣለውና ስለዚ ኣብቲ ለውጢ 90% ይሰማማዕ እዩ እንተበልካ እቲ ለውጢ እንታይ ዓይነት እዩ ኣብ ዝብል ድማ ህዝቢ ዕቱብነት ናይቲ ለውጢ ደለይቲ ለውጢ ከም መራሕቲ ሓሳባት ይደልየና ኣሎ ማለት እዩ ነዚ ኣይገበርናን ኣብ ሓፈሻዊ ኣርእስቲ ኩሉ ዝሰማምዓሉ ኣርእስቲ ጥራይ ኣዲብና ኣለና ማለት እዩ እንታይ የንተን ምምሕዳራዊ ሕቶታት ኢና ክንብል ዘለና እዚ በዓሉ እዮ ገዛ ናይ ፖለቲካዊ መራሕትን ፖለቲካዊ ውድባትን እዩ ናይ ኩልና እዩ ወይ ከዓ ናይ ምሁራት ናይ ምኩራት እዩ እዚ እዩ ኣከራኻሪ ሕቶታት ክንብል ኣለና ህዝቢ መልሲ ዝደልየሉ ሕቶ ኣሎ ክንብል ኣለና ክንፈርሖስ የብልና ቋንቋ ኣሎ ዝምድና ምስ ትግራይ ኣሎ قوام 98 ዲና ክንጥቀም ዝብል ኣሎ ሕጂ ድማ ባንዴራ ኣሎ ዝተፈላለየ ሕቶታት ኣሎ እዚ ከሕፍረና ይብሉን ከሰንብደና ይብሉን ዋላ ሓንቲ ይብሉን ሃገር ምምሕዳር ማለት ዝተፈላለየ ሕቶታት እንዳፈትሐካ እንዳመከትካ ምኻድ ንሪኦ ኣለና ኣብ ከባቢና ሕጂ ዓለም ትሕመስ ኣላ ዓለም ብፖለቲካ ቀደም ከም ርዱእ ዝውሰድ ዝነበረ ናይ በዓል ኣሜሪካ ናይ በዓል ኤውሮጳ መርገፂ ተቐይሩ ስሎም እንታይ ንግበር ይበሃል ኣሎ መንግስታት እየን ዘመሓድራ ዘለዋ ነዚ ስለዚ ንሕና ናይ ኤርትራ ጉዳይ ንሃገርና ዝምልከት ጉዳይ ከም ካልእ ዓለምና ኣብቲ ቀቀሊሉ ጥራይ ኣይኮናን ክንዛረብ ዘለና ኣብ ምኹናን እዚ ስርዓት ጥራይ ኣይኮናን ክንዛረብ ዘለና እንታይ ቀሪብና እንታይ እዩ ድልየትና ክንብል ኣለና ከም ሰልፍታት ከም ፖለቲካዊ ውድባት ኣብኡ ምውካስ ናይ ህዝቢ ክህሉ ኣለዎ እዚ ከም መትከል ክንቅበሎ መጀመርያ ኣለና ድሓር ኣይኮናን ለውጢ ምስ መፀ ንህዝቢ ክነሳትፎ ኢና ትብል እንትኮይና እዚ እቲ ኣብ ኤርትራ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ መብዛሕትአን ሓርነታዊ ምንቅስቃሳት ዘጋገየ እዩ ድሓን ንሕና ኣለና ልኩም ኣብቲ ፀፅቡቁም ሕሳብ እስኻትኩም ጥራይ ኣጣቕዑልና ዓይነት እዩ ሽዑኡ ናጽነት ይመጽእ ኩሉ ሰብ ይሕጎስ ወይ ከዓ ለውጢ ይመጽእ ኩሉ ሰብ ይሕጎስ ብድሕሪኡ ህዝቢ ጋሻ ኮይኑ ኣብ ቶም ሓደስቲ መገዲ ለውጢ ዘምጽኡ ንዕኦም ኣብ ምግምጋም ድማ ይኣቱ ሃንደበት ይኾኖ ቀድም ዝብልዎ ዝነበሩን እቲ ሓዲሽን ጋን ይኾኖ ስለዚ ቀዲምካ እቲ ጉዳይ ናይ ህዝቢ ጉዳይ እዩ ክትብል ኣለካ ናይ ህዝቢ ጉዳይ ካብ ኮነ ድማ ንህዝቢ ክትምብርከኽ ኣለካ ማለት እስከ ኣማኽሩና እሞ ናትኩም ድሌት ክንገብር ኢኻ ክትብል ዘለካ እምበር ኣነ ዝሓሲብ ኣለኹ እሞ በዚ ኺድ ኣይኮንካን ብኡ ዘይከይድ ኣንጻር እዩ ምባል ኣይኮነን እዚ ኣብቲ ህግደፍ ይግበር ኣሎ ኣብ ተቃውሞ ድማ ይግበር ኣሎ ኦኬ ሓንቲ ሕቶ ላትኒ ኩሮ ሓወይ ቅድሚ ቀጻልካ እንታይ እዩ
انتي كنقبر يقبا وي انتي اخم تدليو بمبالسين هزبي كما خرو دريتاتهم كقلصو كنوكسو مالنا تبلا لهمو حجي كم زرداني هزبي بسيفيكاوي محبراتو ابيلي يزرنف من هيمانوت من بوليتيكا بخالق ودا بيتاتون سلازي نمنينا نحنا كنوكس منيو تين ابنت تدلاي لوط وي دلاي فتح زبها لابتي تقومو دنبزلو بوليتيكا ودا بيتاتي نايسبيك محوراتنا الله بخبابين اب انت طرنيفهم زلو سبات كبزحون كوحدون يخلون سلازي بخمي من قد ينان هزب امخر نعدم صحاب تساتف قال خنبلو نخل انت ايتي ميكانيزم تمن قدي اتي ميكانيزم كن مهزو زي كون ناس زتم هذا ميكانيزم كمي غيرنا نتي نهاجرنا السمامعن نجزيو السمامع ممراسيو سلازي ناتي ميكانيزم كيخون خيل اتي زبلت امراسي كن مجمريا خنبل زلنا اتو غوديلو زلو بمتكل الزيو ابزبل مجمريا كرغص دلي مقنياتو زي بفوكس تخيد مهلاوا ذا غداي زي ابتي اجندا ناي بوليتيكانا كبلو دفر مقنياتو بكل وغن زغبر بوليتيكا مو صبو سوغيمو زلو بوليتيكا ابا اجندانا قدامنت زي وهابو زلو دليت حزبي مفلاط እሱ ስለዝኾነ አቡልቀ ሰባት ባእሲ ይመጻሉ ማለት ውድባት ቡልቀ ሰባት ይወከላሉ ሓደ ሰብ ከምዚ ኢሉ ስለዝመደረ እታ ውድብ ድማ ከምዚ ኢላ መርገጽ ወሲዳላ በሃል ድሓር እታ ውድብ አፍርቅ ገሊኦም ከመይ ገይሩ ከምዚ ይብል ዝብሉለው ገሊኦም ድማ እንኳዕ ከም በላ ይብሉ መጨረሻ اتي زي مسمع مجيو تواهلو تطومطو اخون سلازي موكاس حزبي كتبل كلخا مجمريا ات ميكانيزم متتاو كميو يمص اجسخان ابنت سيفيكاوي محبرات الكاني سيفيكاوي محبرات ابول اموكاس حزبي انتايو ترأن تيلكا ابتي نورمال كستاي سيفيكاوي محبرات اموكاس ناي حزبي اللوان كل واي بلون بنات يرنا انتايو بوليتيكاوي ودبات بوليتيكال بارتيز ين بزعبا من محدار حجر نهزبي موكاس دليت هزبي ناي مفلات ميكانيزم كجبر زلون نفسن سيفيكاو محبرات تتعبقتي مسلات هزبي ويزغود على نجر نت منغستي وينت بارتي زحبراين زغود على نجر تتعبقتي مسلات يم سيفيكاو محبرات لازم نجزيو سيفيكاو محبرات وسيد نقولني قديفنا بوليتيكاوي ودباتنا خنزارب زلنا هراي بوليتيكا ودبات مدبات كوصا خلوا ازي حيش كبلاين بوليسي مالتيو وي مرغصي كمز خنغبر يحيش إلن مصنعت غبرا كله يودع كيلاتا تقطرا كله مسغبرا موداتا نزينا كن تغبر يلكا غوسكواس نغبر لنا حيجي كندي سبات يوم زدغفوا نزا سلف زيا تبليات تا ميكانيزم انا زبلا قال سب قال كبر خديو مالت قال امراسي حدا ابزلوم يزلنا يو ابوصاي حدا موكس اغبا اذا سلف زيا مرغصيا ازيو ابزيان حطوتات زيان بوليسي ادما ندحري لوطي اب استفلالي اب قانقوا متغبار اب تمرتي اب قطعنا ازيو بوليسين مرغصين مسفلطت بز مسرت دغفوني تبل مالتيو دمصكم هابوني نزي حيزه ام محدار هاجر كبصحوك تبلالوا ازي دفرت ازي ايتطرينا لو بوليتيكانا نحناس ام محدار هاجر كنساتف كبلومي مدبنا وصالنا نقدم لوط كنمص كنساتف كنقالسينا مسكالوت دحر دما ابتم محدار هاجر دما بوتا حيزنا كنوكلكم هنا مبال عويلكا كتزارب عليك
نصباح يكون أبزي أي خام بقر نهزبي كل بوليسيتات كان مرجعيتات كان تجسجس تفلت زي تفعناني وكبايا يكونون سبات أبو زعي زلوا سمع وزس ننبرلو زلنا أبو زعي سلزي حنت سلفي بزقربتو مرجعيتات زيادة سبات دمصهم كهوا خليهم لومي دمص محب مالت حجي حصر كبلو ممزغاب ابتا سلفيو شمكا مولو شمكا هيبكا ادراشاخا هيبكا تليفون قالت راي يكونن ادراشاخا تنبرلو هيبكا مننت ورقت ناي زلخايو هاجر مالتيو تفلطالو مننت ورقت ناي ارترا مالتي يكونكن نعو غيركا انا ادغفالو خناتكم بوليسي دغافيكم يبل سلازي وكلوني ابتي ابلوطي مسرح لوطي يكون دحر لوطي وكلوني خاتبل يبلالو ازي كاب مرغصيتاتن كاب بوليسيتاتن نايتا سلف كركبالو وتزيغا ازيو تحده مغدي اتا سلف تغبرو نقالو سلفتات كصبي يبلان بحبار تغبرو ነገር አይኮነን እዚ እሱ ድሓር ከመጽخيل لو مگن انا دغفتك مزግብ ደልልو كتبላለሁ ابز زلنا يا مدرخ እዚ ምስ ፈለጠ ሰብ ድሮ ገለ ሕቶታት ይምልሻሉ ናብነት ብዛዕባ ትግራይ ዘሎ መርገጺ ብዛዕባ ኢትዮጵያ ዘሎ መርገጺ ብዛዕባ አተገባብራ ቋንቋ ብዛዕባ ሃገራዊ አገልግሎት ወዘተ ምስ በልካ ዚኣ ምሳይት ኸይድ ያንተይሉ ይስዕባ አይ ኣብዚ ጉዳይ እዚ አይ ጥዒትን ያ ዚኣ ና ዓይ ትኸውንን ያ ዝበለ ድማ ይገድፋ ካልደሊ እዚኣ መድረኽ ዚኣ ድማ ምስ ካል ክትዋሰብ ኣለዋ ምክንያቱ ሓደ ዜጋ ኣብ ወረቀት ብዝቀረበ ነገር ጥራይ ኣይኮነን ንክስታዩ ነታሰልፊ ዝድግፋ ዕቱብነታ ድማ ክረአዩ ናይ ምትክባር ክእለታ እዚ ድማ ብወረቀት አክሽን ፕላን ዝበልክዎ እዩ ኩሉ ሻዕ ዝብሎ እዩ ስትራቴጂካ ክትነግር ትኽእል ኢኻ እዚ ክንገብር ትብል ነዚ ክትተግብር እንታይ ጌርካ ኣለካ ድማ ክመፀካ እዩ ስለዚ አክሽን ፕላን ክትቀርብ ኣለካ ሰባት قومتي سرح كيلاتات قال حدا كلتك تقبر لك كل شعب بيت صحفات حيزوم يسرحوا قالوا ممزانيتات نهزبك امنكا عتوبنتك كامن ممزانيتات تكبر لك ازي رحتنا يوم مورات لهم كم زقبروا له بعتوب يسرحوا له نمصاي ندابل اندير كيدو نتا سلفي كس زسعبا سب ندابزحك خيديو سلفتات زحمق ادما اوي ازي انغبر كبلاين مالتيو اذا مسرح تجميرو مالتيو حدش مسمر مالتيو ازيو دمص حزب مسمعي كتبلو تخلومي ناي وشتي كما يزغبر من البات قال حطوك من لشا حيش كزي مسرح انت رخيبنا بزي انترفيو زي بن تاز حتى كان حطو لومي انتي كغبرالو انتي كان بحنت قال سلفتات بوليتيكا ودبات منقسقاسات شمن بزي قدس ننفسن اب من محدار هاجر حزب وكيلن كوف كبلا يدليا كم زدليا يقلصا اب هاجراو وايتو مالتيو ابلو مدما ابتي لوطن ممصا دما يساتفا مخانن قلصا دغفونا يبلا تبل دغفونا مسولت سوق إلو يدقفن يسب نتمرحي ريو وي قلت راي ريو وي درف سمعيو ايكون ندقف كدقف زلو اتزيغا مباري بوليسين مرغصيتاتن ابا كراخر تحتوتات مرغصي بوليسي افلطوني يبل عتوبنتكم تمسكروا له كري يبل بدحريو يمزغب كمزغب كله ገንዘብ كمان يخفل باجت متان اتا سلفك تركب ازيوتي بحصيرو مغلصي ناي تساتفنت اوكي هراي ثانك يو ازي حجتو زلخا درغا ابز حلفه غزياتون تناخيفنا يعني رناندينا شعو كابتنا حزبي حطوتات زرأهو انتاي نيرو حدا غزي سي تقدمنتاتكم زرسعكم موت موصلو ابز وان زي كلاتكم تقومتو ودبات زعبوكم زنازكم تطرانيفكم نتي اب ارترا بملكي هاجر زرق زلو مراحي نعون مقلاي كتسرحوا يزغباكم انبر حجي صباحنغو خمس خنغبرينا دغفنا نعو تمزغبو ገንዘብ ክፈሉና ምሳናኹም ድምጽኹም ሃቡና ምባልሲ
وانون جزيئون أيقونن تقدم من السرعكم ويمثلن زبريتو زلوا معوات علو نزن تاي ملسها لو هالنتيو زي كره النتيو بوليتيكا هاجر كم زي يسرحنيو انت زسرح نيرو زحالف عسران قالن عمتات زسعرنا يا كلنا زسعروا بزحات لومي او مبصح نيرو اي سرحن تي حسب كاي سرحن بصبوق دليتي تبايلو نمنتاي زي سرحه زبلت انتاني كتمص دما لك انا تراي كون دي نجر كقرب زلني كلنا ببناتنا تقريبنا ياو تحقي كرخوينا تحقسي زي سرحكا نجر نمنتاي تفتنو ودبات كلكم بحرب تطرنيفو سرحو يبلالو زي كما يزغبر الكا نت تكنيكاويان سبات يخات تحجي نتوم ناي بوليتيكا مورات ناي تمكرو زلووم هاجر من محدار تمكرو زلووم بصحف ديو باكال ديو بزخونه كلهم تطرنيفهم سي ناب هاجر نمصا زبال ነገር اب بوليتيكا لولاويت هاجر ايسرحني اب لولاويت هاجر اب سورا سريحو نمنتاي اب سورا سرح بيرترا طراي كو يكون سريحو اب كل هاجر سمور جنبار ناي ويكا متحنفات ناي حيلتات انصار حدا صلاقي اب ميليتري ديو اب غلا يغبري اب ممحدار لولاويت هاجر جن انتاي خاله انتاي ممحدار هاجرنا ينا خركب زلنا እዚ ስርዓት እዚ ድማ ዝለግሰሉ አገባብ እንተ ብናትና እንተ ብናቱ ክመጽዩ ከምዘይ መጽ ገርና ይንሰዶ ንዘል ዓለም ዝነብር አይኮነን ከምቲ ናይ ብረታው ቃልሲ ስቅ እንተ ንብል ተዘይን ቃልስ ነርና ናይ ኢትዮጵያ መግዛእቲ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ መቀጸለ ነይሩ ስቅ እንተ ዝብል ህዝቢ ኤርትራ ሎሚ ግን እዚ ስርዓት እዚ ክወድቕ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ انت بناتنا انت بنفسه ازيز دقسنا غدا يكونن سكساب زودق دحان ايكون كون زبل زلو اتقند جن حزب سي ام محضروني زبل زلو حجي ازريتو زهابو سبات ناي دمص حزبي يويلنا كنسمعو مالنا كن كندي ميتاويتهم كمو زامنو كتبل كلخا ابتاز والخواخت مصيا زبز حس سب كمو زبل انت خوينو اتا سلفيك تفلط يا باري حيزه زلخو ايقنعنيو حزب كمزي زبل زلو كبديو سلازي اذا تطرنفو تبل ابز خونه تمص قلال صبصابيا نقفيتا ازيا قلال لمن بحدا زي تخونو ورا اسمات تقصل كايم بحالكستو لكم من تاي بحدا زي تخونو لغه بوليتيكا هاجر لولاويت هاجر سي والكسبات اخخيبهم يكسرح ايكونينيو سلفتات دين بحبار كمصا ايكونينيو مخنيات سلفتاتنا ابالات يبلن بوليتيكا ودباتنا يبلن ن هاجر من محدار زبقع مالتي 300 500 ابالات لو ناي وكلت اتي ببع اسماتن توديبن زلوا بوليتيكا ودبات صعبتينا حزبي كندي علوين سلازي ابتا ناي حزبي صعبتي كدل خلخا انت دقا يزنقف زلو حساب تدقا بحق يزنقف كوينو ابالات وي صعبتس ايتركبني خا مالتي زمزغوا ايتركبني خا احنا قلنا نفلطو نطرطرو بزي يقدس اتي بحبار مخام بزي يقدس نودب مسعب حزب ኤርትራ ይደልዩሎ ደድሕሪ ዝመፀ ውድብ ይኸይዳሎ ተስፋ አይቆረፀን ንሪኦ ለና ናይ መወዳእታ ናይ ብርጌድ ሓመዱ ክንደይ ህዝቢ ክንደይ መንእሰይ እኳ ይስዕብሎ ቅድሚኡ ወይ ማዕሪኡ ዝኸይድ ዘሎ ናይ ያክል እንቅስቃስ ኣሎ ናይ ገለሎ ስለዚ ህዝቢ ብሓባር ምዃን አይኮነን ዘብሎ ዘሎ ብሽም ውድብ ይኣትሎ ጅምራሎ ስለዚ ኣነ كم بوليتيكاوي جرهنت وي كان صبق غيرو زي متنتان غيره وسطو نزي نقدم سمرو زبل مخنياتو ايتخالن حمقاتنا غنا يكونن ناي ارتراويان
كسمرو ايدلينيوم اي سمامعني ميرتراويان كمزي زي زي مسلي مخنياتو انتي دا اذا كله حزبي يبلالو يقالسالو ابدن بتقاومو يوحزالو دليتون لو تسلا زخوني كن زي السمامع كانت بكتركب كلا خادمه تفح تبل حجي انتي استراتيجي كنتنا لنا حزبي دمصو نخب زحجز اجباب بار انتي استراتيجي يخون زلو بخمي يختغبر زي حزبي او دبات يكون اب بارتيتات تسلفو هاجر من محدار نزقربكم حسابات بوليستات ابزن دقفيه مساهم سامعي يلو امينو كان خيدسي انتي استراتيجي كتل يقبع انتي منقدي مجمريا اتا بوليتيكاو سلفسي نزي قدامنت مخانو كم استراتيجي بتوم مسرت مالتيو اب ورقه استراتيجينا ازيو كبلالون مجمريا سوي تساينو سرحجي حلف كتبل تقبرو نجر يوزلو مالتي سلازي مجمريا كتامن عليك وي زمنوخا تركب عليك كم سلف متن سكي اموننا convince me كم زي استراتيجي تسرح دي اي تسرحني لهم كيلاتاتهم حيزهم اما اخرتنا وصاتنياتات ديوم ايرتراوያን حيزهم مصحفت حيزهم اي بوليتيكا تنتا اندعي زي استراتيجي مجمريا وي كنصوا وي قدامنت كوا كوسنو لو كنصوا انت خوينهم ات ديفولت اسرحنا له نصيكا سخ انت يلكا ابزي دم بتقاومو ازي اسرحنيو مبال ابانا لوموديو مخنياتو نزقربلكا كتنتن قليل انترنت نزخونه حتى ايرتراوያን يتنتنو له صبوق ايسان امراص غنا يتهبنيخا ازيس كما يغيرخم صلو الحسابيو زي اسرحنيو زي ناي بعل كستو عينت حساب سلازخونه حدغኛ كمانيو حزبي يغاغيو غلط تقول تخليخا السويد ما زبال زلو ስለዚህ አፍካ አጽኻ ስቅትብል እቲ ከምኡ ዝነቅፍ ዘሎ ኣማራጺ ድማ እዝዩ ክብል ኣለዎ ሽዑኡ ናይ ህዝቢ ክትዕ ተጀሚሩ ማለት እዩ ዝያዶ ተሓይሽ እዚኣ ትብል ስለዚ ነዛ ሕቶኻ መልሲ ንቅድም ፖለቲካ ውድባት መራሕቲ ውድባት ብፍላይ ህዝቢ ኣብትንታነና ተኣማሚኑ ገለባበሉ ተንትኑ እስከዝበሉ ዝብሉና ሞን احنا ድማ ውሕጥ አቢልና ወንሕናይና ንብል ናይ ቀደም ጀነሬሽን ኣብ ገድል ዝተሳተፍና ገለ ንሕና መጀመርያ ነቲ ቀዳምነት ወይ ክነጽቆ ወይ ክንቅበሎ መጀመርያ ኸውና ክትነጽቆ ከለኻ አበሩ ሙጻ ጥራይ እኹል አይኮነን አማራጺው እዚዩ ክትብላለካ እቲ አማራጺ ዲፎልት ኣብቲ ዲፎልት ምለሳለኹ ኣብቲ ቅድምሎሚ ዝነበረ እሱንተ ዘይሰርሑ ንክቶ ዘለና እንተ ኢልካ ግን ኣያስርሐን እዩ ዝመጽእ ሕቶ መወራዘይ ናይቶም ናይ ህግደፍ ደገፍቲ ኮይና ኣለና ካብ ዘረባ ሓሊፍኩም እንታይ ክትገብሩ ክንደይ ዓመት ዘይበልኩም እዮም ዝብሉኻ ሓቆም እዮም እንታይ ጌርና ዲና داون يلكم يبلونا انت امشيكم سلازي مترطار كمصخلو دما بزحم مكا عينت مترطار يزعتو ابتي اتي ديفولت ويتي كنكتلو صنحنا انت زي سريحو زيوم دا كابتي سرعتون كو يفليون يوم دي زيروم كم يوم زغلولو قال يوم زيوم دا مستغراي مس اثيوبيا اندي ربحهم يبلوخا قال يوم نغنزم يقولوا سلطان يقولوا حجي اتي زي سرحه سلامنتا يسرحن كيبلكا نكال تراي منقاف አይደለኝ حنت سلفي نحنا استراتيجينا ازي بمقبار نابزك نبصحنا كتبل الله انا حجي ابتا ناي سلفي استراتيجيات كلكم كم زغبروا كبل ايغبان تراي زي كونس ايفلطوني كمان كم كبل ايكلني بزمسلني جناني حزب ኤርትራ ሕጅ ጎዲልዎ ዘሎ ጉዳይ ሃገርና እስከ ሕሰቦሞ ጉዳይ ሃገርካስ
ንስኻይ ተቆጻጸሩና ኣለኻ ዜጋታሲ ጉዳይ ሃገሮም ኣይቆጻጸሩና ኣለዉ ዝተኣሰረ ምፍታሕ ጥራይ ኣይኮነን ብዛዕባ ቁጠባና ብዛዕባ ዝምድና ምስ ካልኦት ብዛዕባ እዚ ብዛዕባ ዝኾነ ነገር ንሕና ተዓዘብቲና ጽባሕ መንግስቲ ኤርትራ ከም ዝገይሩ ይበሃል ኣብ ዜና ንሰምዑ ከመይ ገይሩ ከም ዝገብር ንብል ስለዚ እታ ኮር እንታይና ንብላ እሞ ሕመረት ናይቲ ዝኾነ መበገሲ ፖለቲካና ምቁፅጻር ጉዳይ ሃገር ብዜጋታት እዩ ዲሞክራሲ እሱ እዩ ምቁፅጻር ጉዳይ ሃገር ብዜጋታት እንትሕትብል ኮይንካ ድማ ምቁፅጻር ስልጣን መንግስቲ እዩ ስልጣን መንግስቲ ዝለዓለ ኣብ ሃገር ክትቆጻጸር ኣለካ እሱ ክትቆጻጸር እንተኾንካ ሃገራዊ ባይቶ ክትቆጻጸር ኣለካ ኣብ ሃገራዊ ባይቶ ኩሉ ስልጣን እንድሕር ኣቐሚጥካ ብድሕሪኡ ኣብ ሃገር ዝግበር ነገር ነቲ መንግስቲ ነቲ ፕሬዚዳንት ነቲ ገለ ስኻይካ ትዕድል ማለት እዩ ብሕጊ መሰረት ብቅዋም መሰረት ስለዚ ናይ ሎሚ ሰልፍታት ዲሞክራሲ ክነምጽእ ክንብል ከለና ኩልና ስልጣን ሃገር ጉዳይ ሃገር ንቆጻጸራሉ ስልጣን ኣብ ኢድ ህዝቢ ከኣቱ ክንብል ከለና እዩ ኣብ ኢድ ህዝቢ ከኣቱ ዝብል ቃል ዲሞክራሲ ይስምዕ ኣብ ድሌት ህዝቢ ይኣቱ ስለዚ ሎሚ በዚ ንኺድ እንተይሉ ሃገራዊ ባይቶ ብኡ ትኸይድ ጌጋ ይኹን ኣይኹን ሃገራዊ ባይቶ ብመን ይቐውም ተመሊሳ እኮ ናባና ክትመፅያ ናብዛ ሕጂ ብሓደ ኩኑ ዝብሉና ዘለዉ ክትመፅያ ሃገራዊ ባይቶ ብመን ይቐውም ብወከልቲ ህዝቢ ወከልቲ ህዝቢ በየን ገይሮም መፁ ብሰልፍታት ኣቢሎም እዮም ዝመፁ ካልእ መገዲ የለን በይኑ ሓደ ሰብ ምረፁን ኢሉ ኣብ ባይቶ ክመፅእ ኣይክእልን እዩ ግብራዊ ኣይኮነን መን ክፈልጦ ንበይኑ ሓደ ጠልጠል ዝብል ኣብ ሓደ ዓዲ ኣይኮነን እታ ሰልፊያ ንሕና ሴድያታት ኣብ ሃገራዊ ባይቶ ክንሕዝ እሞ ንህዝቢ ወኪልና ክንሳተፍ ምረፁና ወይ ከዓ ውክልናኹም ሃቡና ዝብላ ሰልፍታት እየን ሰልፍታት ብምንታይ ይፍለጣ ኣብ ሃገራዊ ባይቶ ክመጻሲ ህዝቢ ብኸመይ እዩ ድምፂ ዝህበን ማለት ብኸመይ የለልየን ክትብል ከለኻ እዚ ደጋጊመ ዝጠቐስክዎ ኣብቲ ዕቱብነተን ኣብቲ ፖሊሲአን ኣብቲ መርገፂታተን ምስ ፈለጠ እምበኣር ኣነ ነዚኣ ሰልፊ ከድምፅ እየ ይብል የድምፅ እታ ሰልፊ 20 ሴድያታት እንተደኣ ካብ ብህዝቢ 20 ሴድያታት ዘብቃዓ ብዝሒ ድምፂ እንተረኺባ 20 ወከልቲ ቀሪባ ፀኒሓ ክጣበቁ ዝኽእሉ ፕሮፌሽናልስ ገለ ቀሪባ ፀኒሓ ናብቲ ሃገራዊ ባይቶ ትሰድድ ሃገራዊ ባይቶ ብካልኦት ሰልፍታት ዝሰደድዎም ወከልቲ ኮይኖም ሃገር የመሓድሩ ኢና እዚኣ እታ ንደልያ ዘለና ዕላማ ሎሚ ኮፍ ኢልና ክንዛረብ ከለና ስለዚ ዜሩ ዕቱብነት ሰልፍታት ፖለቲካዊ ውድባት እዩ ዝሕተት ዘሎ ዕቱብነት ፖለቲካዊ ሰልፍታት ድማ ምስ ካልእ ኮይንካ ኣይኮንካ እንትገብሮ ንዑ በሉ ብሓደ ኮይናስ ፖለቲካዊ ሰልፍታት እንታይ ንግበር ኣይኮንካ እንትብል መጀመርያ ናትካ ውድብ እዚዩ ከምዚ ክገብር እዩ ናብዚ ክንበፅሕ ኢና ንህዝቢ ክነእምን ኢና እንተይልካ ህዝቢ ነዛ ሰልፊ እዚኣ ድምፂ እንተሂቡ ንካልእ እውን ዝህቡ ኣለዉ እተን 5-10 ዝበሃላ ጽቡቕ ድምፂ ህዝቢ ዝረኸባ ብሓባር ኮይነን ሽዑ በሉ ብሓባር ስትራቴጂና ኣብዚ እንታይ ንግበር ክብላ ኸላይ ምክንያቱ ናይ ህዝቢ ድምፂ ናይ ህዝቢ ድልየት ዘንፀባርቃ ውድባት ኮይነን ኣለዋ ወከልቲየን ሎሚ ማለት እየ ንፅባሕ ኣይኮንኩን ንድሕሪ ለውጢ ኣይኮንኩን ዛረብ ዘሎ ኣብ ኣዋሳ ዝተገብረ ኣኼባ ኣይነበርኩን ኣነ ኣይርከብኩን ሽዑ ግዜ ግን ፀብፃቡ ከም ክንገረና ከም ሰምዓናዮ ሓደ ናይ መጀመርያ ዝነበረ ናይ ደንበ ተቃውሞ ኣኼባ ዋዕላ እዩ ኣብኡ ናይ ውክልና እዩ ነይሩ እቲ ቀዳማይ ዝመፀ ፀገም ዝበሃል ውክልና ማለት መን ኣብቲ ባይቶ ይእቶ ሃገራዊ ባይቶ ተገይሩ ስለነበረ ኣብኡ መን ይእቶ ክበሃል ከሎ ኩሉ ዝመፀ ሰልፊ ይኹን ዝኾነ ካልእ ኣብ ውክልና ይግባኣኒ ዝብሎ ነይሩ ሕጂ እዚኣ ሕቶ እዚኣ ከም ኣስተምህሮ ክትኮነና ትኽእል እያ ከምኡ ብመንሕራይ ዝመፀ ጥራይ ጌርካ ሃገራዊ ባይቶ ኣይቀውምን እዩ
ውክልና ካብ ህዝቢ ክትረክብ ኣለካ ማለት እዩ ስለዚ ናይ ሎሚ ሰልፍታትና እንድሕሪ ውክልና ረኺበን ናብ ብሽም ህዝቢ ንለውጢ ክቃለሳ ኸላ ንድሕሪ ለውጢ ዝመጽውን ይዝረብ ንግራ መገደ ኣብዚኣ ኣብ ኣካል ኣርእስቲ ከኣቱ እዛ በመብዛሕትኡ ሰብ ትጥቀሶን እዛ ናይ መሰጋገር መንግስቲ ትብል እያ ጊዜያዊ መንግስቲ نبقى مستقارك انتي له حتى زل على المسيلوكا نقبلنا كبرهم كانت سرعه قديف كياو نقدام مسوصها ابت سرعه زنبركات تصادفو زنبرك حلمي باقي كمي كم زنبري معرخ اندي كم تتصممكا معرخ اندي كم تقالسكا موداتها العلاقه خمس كونه دقيم ياكل إل كانت سرعه قديف كياو نقدام وصيخه ابو ابريدي ارنا نوح وانا استمرت بنيركا زعبات زنبره تمكرو حجي ابزقال سزخاني لو تخمت الله بزن خلو زلنا منقدي اي تعوتنان سلازي تزحش منقد زبهال مبار زيغاتات دمصم زهبولو اقباب ناي مسرتا سلفي ابقدام كل لو إلكا تنقصقص لغا كابتي اذا حسب كان تجمر كان اوان حساب زوان لذي حساب زت تنتنلو زلغا اوان انتي تمكرو اسيمكا سلمنتاي كم تتحاسبو زي سقوم خنتات نابنت ممزمص لوطي ويكا ممزمص معبل حزبي مسؤول راح زعسل زي كابتن لوط ادريتاتو نصبرق ديكونن مسياكل مسبرجن حمدو قال بحجون هو زبل ناي منقصاص معبل هرمصيو قلطف لوط اندحنتن صبيولو زلو منقدي منصبرق ديكونن نزي كمي كتتعرقو تخيل እቲ ብቲዮሪ ዝንገርን ብግብር ባይታ ዘሎ ብድሆታትን ማዕረኽ እንደ ከቢድ እዩ ነዚ በኸመይ ክፍታሕ ይኽእል እስታይ እኳ ኣይኮነን እዚ ተገራጫዊ ኣይኮነን ኮት ዝበልካዮ ሕጂ መስርሕ እዩ ንኣብነት ድሕሪ 2001 ዝኸበርኩም ሰማዕትና ዝኽትካትሎ ፅናሕኩም ቀዳማይ ክፋል ነይሩ መቐፀልቱ ኣብ ዝመፅእ ክቐርብ እዩ ክሳብ ሽዑ ኣብ ዘዘለናዮ ሰላም ምስኩል